بس هو الباص شبيكم ما تعرفون؟ خل نشوف الجو والله. عافية سعد لف ضربتنا بوري ولا كاعدين يا. جويس انطب جولات النشل يا معود. عشان ضربنا بوري انطب جو احسن لنا. انا راح البس قمصله والبس بيجامه ثخينه والبس كلاو واطلع برا. هاي لبسنا قمصله وبيجامه ثخينه، حتى لبسنا جزمه ولابس هذا، هاي ماشينا، هاي وصل لي لك واحد راح يغسل ماي. يلا ماكو مشكله، خلينا نروح نطلع برا. شوف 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 الوجه شلون طالع. خلينا نروح نطبش بالمطر. صديق كذي بالدنيا بشمسه، هسه والله شو اسوي؟ صقيت كذي، اي من الساعة كانت الزيخ وهسه هذول من الحر ميتين. انا بوقف فلوس مقبل اشوف واحد. لك شنو هاي؟ ابوي يفرح امك، من ورا الحر طقت عنده مراره، جيب لك دولكة ماي بارده وصبب بوجهي. ما تقول لي من اجيب لك ماي بارد؟ امس كانت الزيخ، من كان يحسب حساب الشيء راح يجيب اليوم؟ ابوي خيط له راسي. خيط لك منه، ما تقول لي ما هو راسك اصلا، هذا من الحر مفجور. يا رب دخيلك، هاي كذا قامت تموت. اقول لك هاي فلوس فلوس ما حد يدري. وانا اطلق الفقر، هاي السيارة هذا قد حالي. جويسم ذول ليش ميتين؟ يا بن سليمة ودعت امك ما ادري. عمتي جاسمية وين هالايام بالله؟ بخير بخير، اسلم عليك. هلا هلا بدكاترتنا، تلاحقوهم خطيه. هاي شنو هاي حظي، شو هذا ما تهمني. يلحقوا لهم يا باردة يا ناس. عجين هاي كذا على ماتت ولا كويس، ما تشوف بيهم ذولا. شو القضية؟ معقولة الدنيا قد حارة؟ ابويا اشتور رجلي، خلينا نلبس بالفي احسن لي. عمد دارك ابن جاسمية لابس قمصله وجزمه بالحار، وين رايح؟ للقطب الشمالي؟ يا مصدق والله، اما راح اروح هذه ابدل احسن لي. هذا جو يلعب وياي مقالب، انا اروح البس طلوخ احسن لي. يا ابوي لابس بوتي بهالحار، هسه شو يقولون عليه الواجب؟ لا هو الجو خبطني، خليني اروح حمرة. يا ناس بس قالوا لي شو اسوي، ما قالوا لي وكمان الجو خبطني، شلون انتحر؟ بس الدنيا شوف الندى ايش كثره، غرقت بالماي. هم شو اسوي؟ خلنا اولي. ها جويسم زين جيت عبال ما تجي. شو تريد مني هالمرة بهالحر تموتني؟ اعصابك ابوي، شو القضية؟ نريد نجيب موطه، شو القضية؟ بس الموطه صاير عليها دق مخابز، شلون بينا؟ كان قشمار هذا راح اجيب وياي العزيزك، راح اجيب موطتنا بشينا يلا. هلا هلا، خلنا نجيب موطه. يلا ولك اصعدنا. مو تشتنا بالدرب جويسم بروح امك. ابوي ولك ما جيت ولك من اليوم صار نهار. بعد ليوم الشي تصبر. بس قلت لك ولا نحصلها بساعة. ما ادري يا اخوي يا جويسم، يما الله. ما يصير عليه عركة. يا اخوي هي صايرة مشاتل ما تنعرف بعد تتحصل لو لا. بعد لازم نتحضر لها هيك. اخوي راح نموت قبل الموت. اعذرني اعذرني. روح مهمتك عوف السيارة ساتر علي. هاي راح نوصل. اسمع ولك، روح راجل بيبيتك قل له اريد 5000 لان الموطة صايرة غالية، بالكت يعطيك يلا. ويش القضية هالقد استغلالية؟ يلا يلا روح له وهسه عاد نتفاهم. صار عمي، انا راح اقول له. مو تنسى 5000. ايه فهمنا. عشان جدي اريد 5000. وروح مو ما عندي. ترى حق اللي ببيتي. لا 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 كش ولا حاجة، تعال تعال، انا اسوي لك تسريحة ببلاش واعطيك 5000 واروح لك. بس مو تقول لي الحجية. هاي حجي ما قصرت، تسلم. يوم الاكشر اللي اخذت بيه حبوبتك. هي الا قل لها. لا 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 يا معود وين؟ ايش قد اعطاك يا معود؟ ما تقول له منطيك 1500. ايه تحكي بس قلت لها ابوك اعطاني 5000. الله يساعده على هاي المرة. بس اقول لك هذا المطعم قام يبيع موطه، ما ادري ليش، مو تسالني ليش، لانه حتى الميكانيكي قام يبيع موطه، ما ادري ايش صار بالدنيا، الموطه سوقه قام يمشي. فاريدك يلا تروح تسبق لهم بساعة، تجيب لنا موطتين وتجي. سبحان ما غير الاحوال، الموطه صار حتى بالبيت يبيعها. يلا خل نروح عمي، شو نسوي؟ يلا خل نروح نجيب موطه. يلا لكم اللي يبيع موطي ما خليه عايش، سمعت ولا لا؟ راح اشتري اللي مد ايده اكسرها. جويسم موطتين مو؟ ايش ما ادريك ولك؟ يا معود هي العالم كلها معطبه، شوف هذا اللي وراي الطباخ معطب ما اشوفه. ولك يلا طلع شكو موطه ضافه بجيبك يلا بساعة. عجيب والله، الناس كانت تبوق فلوس هسه تبوق موطات. لا تلغو طلع اللي بشعبك يلا بساعة. يا احنا ذن اخير اثنين وطيتك اياهن. يا ابا الولد خوش ولد، ايش عندك وياه ما تقول لي؟ ولك هذا كلب بن كلب هذا، لك هذا ما يفيد وياه اي شيء. ابويا فلتنا ابو محمد، ولك ايش رد؟ كله من وراك، ولك لا حصلنا الموطه ولا حصلنا اي شيء. لا والله اليوم لو مت لاخذ الموطه. تعال ولك ابويا، ولك ما جيت مشغل السيارة ولا الشرطة عشتنا. ايه هم زين ولك. خلصنا منها هم زين ولك، بساعة بساعة الموطه كلها بساعة راح تموع. ابويا ولك جويسم هذا الصروال ليش منقع؟ بس لا سويتها على روحي. جمال الريحة خرب وينه؟ ولك عشين الريحة يبا. شارب اليوم؟ بغيت تنقع. شارب بطل بنزين ولك مو ماي. هاي ابن الخايس، كله من وراك. بعد ما اطلع وياك لو ما ادري شنو يجي. يلا راح اسبح بالماي، ولا هو ماكو ماي بارد.